انتم بالنسبة للناس اللي جايين الرواق قصر الذهب قرب القيصريه ديال المنال، هذه الهبطه اللي كتطلع، هذه اللي كتطلع من البحر هي هذه ديال المنزه، وهذا الرامبا ديال المنان هي هذه. هانتوما ها الرامبا راه هي هذه. حنايا en face مع الرامبا كاينه اتصالات المغرب وكاينه الرواق قصر الذهب. شوفوا هنايا فين كتجي، هانتوما الرامبا باش تركزوا. كاين deux voies، كاين الشارع ديال المسيرة اللي كيجي من القمره direct الشارع المسيره، وكاين الشارع اللي كيهبط من حي الرياض، اللي كيهبط من l'autoroute هو هذا. بالنسبة للهبطه هي هذه، ما هبطه هي هذه. هنا نتوما ركزوا على الهبطه ديال الدروج، حنا كنتواجدوا في الطابق السفلي. هانتوما ما نمشي معكم دقه دقه. ها هنا هانتوما بالنسبة للمحل ديال الماعن هو هذا. هانتوما الدخلة ديال الماعن، شوفوا هنا محل ديال الماعن. هنا بالنسبة للمحل ديال الماعن رقم 1. هنا ندوز معكم للمحل الثاني هو هذا. ها هو يا بالنسبة للمحل الثاني الرقم 3 هو هذا اللي فيه ال mantes و les couvre-lits وال couettes هما هادو. ها المحل الثاني ديال الحسن اللي فيه اختصاصي المانطا. ومرحبا بالجميع وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم، مرحبا بالمتابعين واني الرواق قصر الذهب. مرحبا بكم والف مرحبا. ازول في الليوني مزيان منزاكنين في الجيش كله، ياك لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وفرحانين كاملين. شكرا لكم بزاف، شكرا على les likes ديالكم وعلى التعاليق كما العادة. ومرحبا بالضيوف جداد عندنا في القناة، مرحبا بكم. بارطاجيو، تابوناو، خذوا الفكرة على المنتوجات، ومرحبا بالجميع. بياسات ديال اليوم صراحة كتشوفوا كيفاش الدنيا مزوقه ما شاء الله، ولكن بالشكر ديالكم والاجتهاد ديالكم حنايا كنحاولوا نوصلوا لجودة الناس والاثمنه ان شاء الله باذن الله اللي ما شريت تنزه. هذا هو القصة ديال الحسن، الحمد لله ومن فضل الله، وديما غاديين مع ال client ديالنا. ومرحبا بالجميع. نتمنى ان شاء الله البياسات ديال اليوم يلقى واحد اللي قبل اللي هو زويون. بارطاجيو معنا الفيديو باش الحمد لله اي واحد ندوزو معكم لهاد التفركيس. هانا شوفوا الشكل ديالها ما شاء الله، زوينة صراحة، شي حاجة اللي هي زوينة. ديما كنحاول نوصل حتى نقلب غاع على المترو باش نعطي العبار كما هو. هذه ديال 30، هذه العبار ديالها ديال 30 باش كله ان شاء الله كيوصلوا العبار كما هو. الثمن ديال 30 في الذهبية نحاس شوفوا ومرايه 200 درهم، هذه 4000 ريال. القياس ديال النمرة 30 diamètre، حيت تقريبا الزواقات الصغار هما الطايات الصغار هما اللي كيتباعوا لينا اكثر من الطايات الكبار. هادو كيستعملوا بزاف ديال الحويجات، مثلا الحلوى كيستعملوا، مثلا الفاكهة، التمر، الشوكولات. صراحة الشكل ديالهم رائع. الكبار لا، الكبار بالنسبة للمرايه كيجيو شي شوية خشينين. عندنا الكبار في كلها فضة او لا كلها ذهب. هذه كيديروها بالمراية. شوفوا هذا القياس هذا ديال نمره 35، حيت واخا كنشوفوا العبار في الكراطن ديالهم ديما المترو العبار 35. الا عندكم حتى شي عبار باش تاخذوا غير العبار. شوفوا ال design ديالها كيفاش كيجي ما شاء الله. الثمن قلنا 200 درهم، 250 درهم. شوفوا هانا ما شاء الله، شوف الشكيله ديالهم شي حاجة اللي هي زوينة. 200 درهم، 250 درهم. ونشاركوا معكم حتى الاثمنه اللي كانت déjà من قبل، اللي كنا حطيناهم 230، 280 درهم، وكانت غادية طايات. ندوز معكم كذلك لهاد البلاطو كذلك اللي هو زوين وغيكون حتى هو فيه promotion زويون. شوفوا هاد الزواقه ما شاء الله. صراحة خدمنا في هاد البلاطو واحد المدة ما شاء الله. القياس كانوا فيه 3 القياسات اللي جانا فيه القياس صغير، ولكن الحمد لله تبارك الله مع الصيف ما شاء الله. شوفوا حتى الديكور، الواحد كيستف فيه التمار الحلوة، ممكن تقدم فيه حتى البريردات. هنا غير هو taille صغيرة، taille صغيرة هو العبار ديما المترو فيه تقريبا 25 في العرض. غنشوفوا الطول ديالو، الطول ديالو باش تعرفوا حتى العبار هو 40، 40 على 25، 40 على 25. ال design ديالو صراحة ما شاء الله. شوفوا حتى ال design باش مخدوم، راه شي حاجة top. معاه كذلك هاد البريردات، شوفوا عاوتاني التشكيلة في الحطه. حتى الا كان حتى الشخص مثلا عنده براد صغير، هو غيهز لك 6 الكيسان تقريبا وبراد، 6 الكيسان وبراد، ما غيهزش اكثر. غير باش تنحطها فيه ما شاء الله. شوفوا هاد البريدات هادو اللي كيجيو بهاد inox simple، اللي هو الثمن ديال هذا 190 درهم، وكاين القياس الصغير 170 درهم، 170 درهم، 190 درهم، البلاطو 280 درهم، 5600. صراحة كاينه الجوده، غير بالنسبة كنحاولوا نخدموا حتى بالجوده. شوفوا كذلك هذا في الذهبي ديالو، هانتوما شوفوا صراحة ال design فيه ما شاء الله. هانا ها يفرك الخير هذا عاوتاني، ها شوفوا عاوتاني، ها ما شاء الله. هانا البلاطو 280 درهم، البراد الكبير 200 درهم، وال moyen ديالو 200 درهم باللي كيجي بهاد الزويقه هذه. ولكن صراحة كاينه الجودة inox ما شاء الله، ديما كنحاولوا نعطيو حتى الجودة لل client ديالنا، حيت عندنا ال client اللي كيستاهلوا صراحة بعض المنتوجات يكونوا زوينين. ندوزو لهاد الكوبات، هانا شوفوا انا كيجينا فيها هاد اللون وكيجي فيها اللون ال noir. شوفوا صراحة الشكيلات ديالهم ما شاء الله. العبار غندوز معكم كذلك حتى العبار، حيت هاد الحوايج كيحتاجوا بالنسبة للعبار. عندنا الناس الحمد لله اللي كيتابعونا من بعيد، خاصهم يوصلوهم عبار 22 سنتي، غير باش تعرفوا راه 22 القطر ديالها، باش تعرفوا فيها جوج الوان noir كيفاش كتشوفوا، وفيها هاد الخضيض. ثمن 150 درهم، 3000 ريال. صراحة كنحاولوا نبارطاجيو معكم حتى البياسات زوينين وبثمن زوين. الناس اللي خداوها 200 درهم، 180 درهم، حنا كنحاولوا نرضيو الحمد لله هاي client. التشكيلات ديالهم راه ما شاء الله، والثمن كيكون مناسب للجميع. ندوز معكم كذلك الهاتش، ها العشاقين ال brosse، هانا يلا ال brosse زوين صحي، ولكن الا وصل تيدير لك الطق كتبقى صافي، غير هو يتشق ما شاء الله. ولكن كاينين الناس اللي كيتهلاو. دابا كنحاول نشارك هاد صراحة الكاسرونات، كيسولوني على ال client بزاف، القوامل ديال ال brosse، الطباصل ديال ال brosse. هادشي في الحقيقة ما شاء الله، ولكن تيكون فيهم الضياع بزاف. كتحطو في المحل تجي كيتقاس لك غير مع شي حاجه، صافي كتصدق ضيع في ال service. انا شوفوا كيجيو فيها خمسة ديال القياسات، راه الكبيرة راه تقريبا كاملة تبارك الله. شوفوا القياس الكبير، ولكني تهلو اللي غنقول لل client تهلا، زوينين ما شاء الله. الثمن ديالهم 350 درهم، 7000 ريال خمسه. وبالنسبة لتا الناس اللي بغاو، حتى اللي ما بغاتش مثلا تشهات غا وحده تاخذها، تعزل القياس اللي بغات ان شاء الله ونعطيوها ثمن مزيان. ال pack كيجي فيه خمسه. نهضر كذلك على هذه ديال inox ما شاء الله، هذه راه متوفرة في المحل، كاينه عدد ديال الناس الحمد لله جاو ليها، ولكن راه ونعم الكاسرونه اللي كيجيو فيها حتى هي خمسة ديال القياسات. هنا باقا متوفرة في المحل، شي حاجة اللي هي زوينة الحمد لله، غير باش تعرفوا حتى الجودة والمنتوجات باش كنخدموا. كنحاولوا نوصلوا الناس الجودة او با يكون في الثمن، ما عندناش مشكل في الثمن. اللي غيسولوني على الثمن 380 درهم، 7600 ريال. صراحة كاين اللي كيفضل inox احسن من الجرانيت، او ال client كيجي كيقول لك عطيني كاسرونات زوينين، كنعطيه inox. عندنا الجرانيت ولكن ديك الساعة كيبقى ليه اختيار، inox هو افضل كاسرونه، كتبقى لك هكا ما كاينش. الحمد لله عندنا الناس اللي واخدينها، نتمنى ان شاء الله شي واحد في الكليانات تكون ما عندها وتجاوبنا في التعليق، اما كيلصقوا اما زوينين. هذا هو اللي كنبغي. الثمن ديالهم 7600 ريال. كاين كذلك جونا هاد les poubelles هادو اللي تيتوفروا على جوج الالوان، ها انتم شوفوا 15 لتر. هنا شفتوا كيفاش كيجي هذا، ما كيجيش فيه السطل في قلب السطل، كتجي فيه بلاصة البلاستيكه باش كتشدوا البلاستيكه. راها الثمن ديالهم 80 درهم، 1600 ريال. صراحة منيضر فيهم رائع بزاف، ونتمنى ان شاء الله راه غيكون فيهم حتى شي لون gris. بالنسبة اللي باغي ال gris راه غيكون فيه ال gris، غير ما الوقت باش نحطوا اللوان كاملين. كاينين الناس اللي سولوني على ديال العطريه، راه مازال متوفرة عندنا في المحل. فيها صراحة 250 غرام وفيها ديال نص كيلو. كاين الناس اللي كيتواصلوا معايا: الحسن واش كاينه الطحانه؟ الطحانه عندنا في المحل متوفرة الحمد لله. ندوز معكم لهاد السريبتات ما شاء الله، هادو عقل عليهم زمان، صراحة اللي ما كيخطاوناش في المحل. ها انتم ثلاثة د اللوينات جاونا فيهم هاد المرة هادي، شوفوا ثلاثة ديال اللوينات، ما كايناش 13 درهم، 10 دراهم فقط. هنايا غنديروا فيهم promotion زويون وكلشي ان شاء الله يسرفك. سربيته، غطي الخبز، مسحي، ما شاء الله، 100% coton، 100%. ونتمنى ان شاء الله المعلومات تكون كتوصل. ندوز معكم كذلك العجائب، عين فرير، 6 ايترو، 1500 واط، la marque صراحة زوينه، خدمنا في aspirateur ديالها. بالشكر لل client كرافت. نتمنى ان شاء الله تا الناس يستافدوا حتى من هاد العروض اللي كنحطوا. هانتوما جونا فيها جوج اشكال كما كتشوفوا، هنا كتشوفوا inox وهنا كلها كحله، هنا كلها كحله، بجوجهم tactile، كتخدموا اللي بغيتو. هذه tactile والاخرى tactile، فيها المسائل ديالها كما كتشوفوا انتم الكتالوج ديالها. صراحة كنحاولوا نبارطاجيو معكم حتى بعض الهميزات اللي كيطيحوا عندنا في المحل، نشاركوها مع ال client. زوينه، المجر ديالو فيه 6 ايترو. 6 ايترو شنو اللي كتعني بالنسبة للعبار ديالهم؟ كيجي فيه هذا ومازال كتجي فيه واحد الشبيكه، ها هي، شوفوا الشبيكه اللي كتجي مثلا بالنسبة لذاك la sauce وبالنسبة هكا كتجي. شوفوا هذا بالنسبة ل 5 يترو تهز لك دجاجه complet. هو العبار ما كاينش الحمد لله شي مرا اللي ما عارفاش العبار. بالنسبة للمجوره راه نفس العبار، بحال هادي بحال هادي. هانتوما المجوره راه نفس المجوره اللي كيجي فيهم نفس ال design. العبار اللي عطيت هو هذا tactile كما كتشوفوا. صراحة شي حاجة اللي هي زوينه، اي حاجة بغيتي كتمشي، بغيتي الفريت، بغيتي الدجاج، بغيتي عندك ال tactile وكتخدمي. شي حاجة اللي هي زوينه، كنحاول نشارك معكم بياسات كيكونوا top، والثمن ان شاء الله اللي غيكون بحالها غيكون واحد العرض اللي هو ما شاء الله كلشي يدي ال friteuse. هادشي اللي كنشكر ال client. شي حاجة اللي كنخدموا بعض البياسات ديالهم ما شاء الله. الثمن ديالها هو 800 درهم، كاين لا 1000 درهم لا 900 درهم. نحاولوا الحمد لله، راكم عارفين مع الدخول للمدرسة حتى الواحد اي بياسه كتكون عندنا رخيصة الحمد لله كنشاركوها مع ال client، جناها غالية هذا هو السوق، حيت السوق راه على حسب. دابا هذا هو كاين ال client اللي كيسحب حنا كنزيدوا، حنا كنربحوا واحد الكمية اللي هي صراحة والله الثمن ديالها 800 درهم. غادي مولفين الفوق والله غادي القضية 1000، ولكن صراحة راه شي حاجة ما شاء الله. 1500 واط قلنا. شاركنا معكم المعلومات ديالها ونتمنى ان شاء الله يكون عليها واحد الطلب اللي هو زوين. الحمد لله كاين ال client اللي كيجي كيقول لك واش زوينة زوينه، كيتيق فيك بدون. بالنسبة للناس اللي سولوني كذلك على الفران، راه كاين ديال كيتشن لاب اللي هو تا هو عندنا فيه واحد الكمية ان شاء الله اللي غنرضيو بها الناس. الطاوات ديالو اللي كيجيو هذا هكا تا هو راه انفرير، شوفوا راه تا هذا انفرير، بحثوا شي شوية على المعلومات ديالو، تقدر هذا غيجيكم احسن من هادي. كاين دابا الناس كاملين اللي كيجيو كيفضل يدي هذا الفران وما يديش هذا. بالنسبة للثمن ديال الفران 12 لتر اللي غيسولني 1400 درهم ان شاء الله باذن الله. هذا هو الثمن باش كان، وان شاء الله نتمناو حتى هو يكون فيه واحد الثمن مزيان ونشاركوه معكم فين ما كيكونوا شي هميزات راه كنشاركوها مع ال client الحمد لله. اي بياسه كتدخل المحل كنشاركوها معكم. هادو بالنسبة لكاينين هادو عاوتاني هادو ديال الوجه. صراحة شكرا حتى بعض الناس اللي عطاونا حتى بعض المعلومات اللي هي زوينة عليها. لقات واحد اللي قبل اللي هو زوين، كتعطيك السخونيه للوجه، كيجيو فيها جوج، كتجي ديال المناخر وكتجي ديال الوجه complet. هذه ما كتصلحش مثلا غير الحبوبه ولا شي حاجة باش ترطب وجهك، ولا تصلح حتى للعشوب، تصلح بزاف ديال. شكرا على السيدة قالت لي ديتها غير على وديت العشوب، شكرا لك حيت تزيدنا حتى معلومة، الله يرحم لك الوالدين الا كانت كتسمعنا، شكرا ليها. حيت كاين ال client اللي كيحاول يزكك بعض المعلومات اللي هي زوينة. الثمن ديالها 160 درهم، فيها جوج الالوان. صراحة كنحاولوا، كاينين الناس اللي سولونا ال poubelle الكبيرة ديال 80 لتر مازال متوفر فيها شي بركة، كاينه ديال 80 لتر بالروايب. شوفوا كيفاش كتجي انتما راه ما شاء الله. كاينين الناس اللي كيحتاجوا les poubelles اللي هما كبار، كذلك premium في الترموس مازال. حيت هاد الحويجات دابا اللي حنايا كنحاولوا نسدوا على. الترموس، كل شيء ان شاء الله باذن الله. الطلب ديال هاد السيمانة كلها خدامين على المدرسة باذن الله. ترموس ديال 500 وديال 700. هذا هو علاش كتشوفوا بعض المنتوجات شويه، ولكن كنحاولوا نشوفوا واحد 15 يوم ان شاء الله ديال المدرسة حتى هي كنعطيوهم حتى هما وقتهم. شوفوا، بالنسبة للترموس ديال 500 كاينه باقي مستمرة في ال promotion، 90 درهم، 100 درهم، ديال 700 100 درهم. والسخونيه، البروديه، دي جرب، ما عجباتكش ديالي. هذا هو اللي كنتمنى، جربوا بالماء سخون. اي واحد دا من عندي هاد الترموس الماء سخون ما يلقاش معايا المشكل، الحمد لله. ولكني عارفه شنو كنبيع، 90، 100. لا لا، اللي ذا مخيطه ها هي جات médicale. صراحة متوفرة في المحل، بعد ال clients اللي طلبوها نتمنى ان شاء الله يشوفوها. المخدة راها جات اللي كطوى، متوفرة في المحل، كاينه فيها واحد الكمية حيت لقات واحد الاقبال اللي هو رائع بزاف والحمد لله. وشكرا على ال clients وشكرا على الثقة ديالكم اللي كتعطيونا. صراحة راه بكم وحنا غاديين في هذه المنتوجات. شكرا لكم، واخا نشكر فيكم تتعيا والله. صراحة نتمنى ان شاء الله البياسات ديال اليوم يعجبوكم كذلك، وساعدونا ب les likes وال partage، واللي ما تابوناش معنا في القناة يتابونا ويعمل الجرس باش ديما يوصلوا الجديد. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.